أخواتنا نالت أو نعختكم كنت محلفلكم ندلي نقرأت له مخنياتو سأقاماتي السوين سأقامي أنتي حافتنا نيا ما متكحساي تبهال منالات كاب ديك تال عللو عامتن سلست ورحن قرالا مخنياتو أوتو تمربرا مقدم تمربرا نيرا منالات قن سأقامني اللوك زعم زعيلهم سدما كاو تاقو العلماء إذنا يتسمعن وقفتو مزراو ونشكر له فزارو كتل لا يتسمع النساء الذي تو أمنا قرقم تأيو نسواتكم حواتنا خط نزاسو ديا خدقفوا سأقام اللوا زخبدت سأقام سكاو دي اللوا أو زي ولا عيل الذي شتي اللي قلنا هلوات أو زي سومن زي نتتك أنا قصف من هلوات كافتن زرخبن تنانسي حنتي تخرا قزع عمزع ردي أنا كأني الله الذي أولع سأقام زي نهلوا زي دما نسواتكم أخواتنا استقالكم مثلا بحكمنا يكون ولا بماتريال نسواتكم كتحجزوا تقولوا كتحجزوا أنا نلاقوكم هنياتو إذا سوديا حدقات ودق سليلا حدقة نسوات بولي أكون ما بحكمنا يكون بحالي كتحاورنا إلى ندلي ما متكحسات بحال تنور تفنق على فيها تنور تابو معراض ستي تحمر أيو طابيا أداي أو تنبرني راح زين ما تركوا له وتا لسانو عبي عد كويس أو لسانو يتمرتي أو يترك أو العزياء حزي بتاع مشجر واصل جدا نزي أنا تحاورنا من لا ولنا ياتوا أو حد كان تزودات نسخة كدك فلا تقولوا كدك فلا تقولوا من جدي تورنا على أخواتنا نالت أو زين عقدكم كنت محلفلكم ندلي نقرأت له مخنياتو سأقاماتي السوين سأقامي أنتي حافتنا نيا ما متكحساي تبهال منالات كاب ديك تال عللو عامتن سلست ورحن قرالا مخنياتو